السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في أتم الصحة والعافية، ورمضان مبارك سعيد السلامة. وباش تمنيتو إن شاء الله اليوم بغيت نشارك معكم السفوف أو الزميطة أو السلو، كل واحد ميه بطريقته. الآن أنتم كتشوفوا عرفتي كيجي رائع بزرع ومقوم. شوفوا كيفاش كيجي. أنا اليوم شاركت معكم السلو طريقة تقليدية ديال الميمات، كيجي رائع وعامر بالتقيوتات وشهوة منه وبدون زبدة، كيجي ولا أروع. كنتمنى يعجبكم وتتبعوا الطريقة من الاول حتى الاخر باش يطلع لكم الفيديو زوين وباش يجيكم سلو زوين كذلك. تبعوا معايا من الاول حتى الاخر وما تنساوش لينا لي لايك والكومونتيرات زوينين. الله يحفظكم. بسم الله على بركة الله. نبقاو مع الطريقة. في الاول كيفاش غسلنا في الاول غسلنا سميتو الجنجلان ونقيناه وحمرته في الفران. انا باش ما نطولش عليكم الفيديو كاع ما وريت لكم المراحل حتى حمرته ونقيته ونزلته امامكم، وكذلك حمرت الدقيق ونزلته امامكم وغربلته وبديت كنطحن هادو العناصر وحده مورا وحده. وتبعوا معايا الطريقه باش كنتمنى تعجبكم وتنتوما وتجربوها. اهلا وسهلا بكم، سعيده بلقياكم من جديد مره اخرى. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى. الفيديو ديالنا رائع وجميل، يتكلم عن قدوم رمضان، قدوم رائحة رمضان تتكلم. اللهم أبلغنا رمضان واجعلنا من صيامه وقيامه يا ربي، وارزقنا الصحيحة والسلامة. هنايا عندي المقادير ديال السفوف كما كتشوفوا. هذا الدقيق حمرته في الفران وجبته وغربلته، درت له كيلو د النخاله. هانتوما كتشوفوا النخاله، كيلو دقيق النخاله وكيلو ديال الفورس باش ما يجيش ملس بزاف، باش يجي صحي 100% ان شاء الله. هنايا عندي كيلو د الجنجلان، عندي هنا النافع وحبة حلاوة، عندي هنا إلان، هنا عندي هنا كيلو ديال اللوز وكاوكاو. اللوز هو اللي محمر هكا بالقشرة، وكاوكاو هنا حمرته حتى هو وفركته. المهم هنا عندي القلاصي، هنا عندي القرفة، هنايا عندي الزيت غليته نص رومية ونص بلدية، نص زيت المائدة ونص بلدية، وخليته كيبرد واحد شوية. المهم غنخلي هنا جانبا هاد الدقيق د النخاله، انا غربلته باش ما نطول عليكم الفيديو، غنخليوه جانبا وغنبداو نطحنو. هنايا المقادير غنطحن ان شاء الله الجنجلان ونطحن اللوز وكاوكاو ونطحن إلان ونطحن النافع وحبة حلاوة ونطحن إلان، ونتلاقى معكم ان شاء الله باش نكملوا بقية الفيديو. ما تمشيو فين. كما كتشوفوا هنايا انا طحن جميع العناصر، وهذه اخر طحنه ديال اللوز وكاوكاو حتى كيتعلق. شفتوا ما شاء الله. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو ونبقى عاد كنطحن امامكم والصداع ديال مولينكس فن فن فن. ولهذا اختصرت عليكم الطريق. المهم هذا هنايا اللوز وكاوكاو، هنايا الجنجلان كذلك طحنته، هنا النافع وحبة حلاوة، هذا إلان أنا كندير إلان، هذا سكر كلاصي درت أنا زلافة. الحلاوة كتبقى على حسب الذوق. هادو هما العناصر كاملة. وهنايا غادي ندير كذلك واحد معلقة هنا د القرفة، جوج معلقات على حساب الكيلو. نغربلها على هذا الشكل هذا. انا ما نديرش الكوزه، تيقول لك كاين اللي تيقول لك تذهب العقل وهي حرام. هذه درتو مع طحنتو ودرتو مع الكاوكاو. هذه المسكه هانتوما كتعرفوا، طحنتها مع هنايا وزدتها. هادو هما العناصر كامله. المهم كما كتشوفوا حنا غادي نخلطوا دابا،
غنخلطو دابا هادشي كامل هكا، هاد العناصر باش تجانس مع بعضياتها. على هاد الشكل هذا. اللهم ابلغنا رمضان ان شاء الله وناكلوه بالصحه والسلامه حنا وليداتنا وكل من جا يصوم معنا رمضان مرحبا به. صافي انا خلطت العناصر هذه وغادي نضيف كذلك هنا اللوز والقرقاع ونطحنتو حتى بدا كيتعلق. صافي غادي ندير له حتى هو على هذا الشكل هذا. هي باش كتندمج العناصر، ماشي جهه تكون فيها مكسرات وجهه ما تكونش فيها، او تكون فيها الحلاوه وجهه لا. هذاك الشيء علاش كنديروها نتوما كتشوفوا. السكر عاد كيطلع من الجوانب كذلك. كنتمناو نتوما كتفرجوا في الفيديو ما تنساوناش من لايك، وكيف تدخلوا ديروا لنا اللايك. اخوات الغاليات كتنساو لي لايك. الله يحفظكم متتبعين ديالي، شكرا لكم كاملين القدام والجداد، ولكن ما تنساوش لي لايك ثم لي لايك. الله يعطيكم ما تمنيتو في هذا الشهر المبارك ان شاء الله. صافي دابا حنا خلطنا هاد العناصر هذه كامله. دابا راني غادي نخوي الزيت ان شاء الله. هنا عندي الزيت انا غليته، عندي هنا البلديه والروميه، نتوما لكم الاختيار، تقدروا ديروا الزبده والروميه، تقدروا ديروا الزبده والبلديه، كل واحد على حسب الطاقه ديالو اللي موجود عندك. فهمتوني؟ كنغليها قبيله، غليتها وخليتها كتبرد على ما طحنت كلشي لقيتها بردت. ضروري تغليو الزيت، لان الا ما غليتوش الزيت تقدر تفسد لكم العناصر. وتحمروا المكسرات كاملين مزيان، حمروهم منين تغسلوهم، خصكم تحمروهم في الفران لنجاح ان شاء الله السفوف او سلو خلط. ولا ما كفانيش غنقدر نزيد الزيت. المهم اللهم يكون ناقص الزيت ونزيد، ولا يكون كثير الزيت. انا مثلا مبغيش يكون فيه الزيت كثير، يكون عرفتي كاين اللي تيصوبوا يبقى الزيوت طالعين على الوجه، لا. غنزيد واحد شويه ديال الزيت. والحلاوه كتذوقوا في التالي. الا بغيتو جاكم مسوس تقدروا تزيدوا السكر. غنزيد شويه ديال الزيت ونطلقوا باش نكملوا باقي. هذا هو الشكل النهائي ديال السفوف ديالنا بعد ما جمعته ودلكته مزيان، كيجي رائع وبنين. عرفتي وانا دقته، واو نم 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 نم. الطريقه المعتاده، جا بنين عرفتي ومقوم. جربوه بطريقتي، رائع جدا، ما فيش الزيوت بزاف، ما ناشف ما مزيت، سلو بالزرع ومقوم.